السلام عليكم. ما حدش يسألني على الطاقية وعليش لابسها. الفيديو هذا كنت ناوي نديره في البداية من ناحية وطنية، نبي نوري بلادي للناس، بنوريهم بعض الأماكن اللي لازم يزوروها. ولكن بعد ما أنا نفسي زرت الأماكن هذه ودرت فيها الدورة هذه وصورت، قلت لا، الفيديو هذا مش حيكون من جانب وطني، لا، الفيديو هذا هو من جانب إنساني، لأن حرام عليك إن الأماكن هذه تكون متاحة عندك وما تزورهاش. طبعا هذه مش أماكن الوحيدة، بس تحذير، في أماكن ثانيات وجدات تستحق الزيارة، حتقدروا تشوفون في حلقات ثانيات ننزل فينا على القناة، وفي المستقبل حيكون في رحلات في أماكن ثانية في ليبيا. خلي اليوم نحكي لكم عن 3 أماكن، وتحذير واحد آخر، لازم تحضر الفيديو هذا للأخير، لأن 3 أماكن اللي حنتكلم عليه اليوم مختلفات على بعضا قلبا وقالبا، ممكن تستهويك واحدة وممكن يستهونا كلن. أوكي، بدايتنا من لؤلؤة الصحراء، مدينة غدامس. ومن مدينة غدامس أكبر قصعة كسكسو في العالم، تشوف بها التراث اللامادي، أكبر قصعة. هذوما كشافة طرابلس جايين هنا للحفلة هذه في غدامس، أكبر قصعة كسكسو في العالم. أنت حاليا في أقصى الغرب الليبي، قريب من مثلث الحدود الليبية مع تونس ومع الجزائر. قريب من الحدود في الجهة الليبية حتلقى مدينة اسمها غدامس، وفي من أطلق عليها لقب مدينة القوافل، لأنها على خط التجارة القديمة بين شمال وجنوب الصحراء الكبرى. غدامس تنقسم إلى 3 أقسام، عندك المدينة القديمة واللي هي فيها معالم زي السور وزي الجامع، وعندك غابة النخيل، وعندك أحدث شيء في غدامس المدينة الحديثة. اليوم حنشوفوا مع بعضنا المدينة القديمة واللي هي عندها القدرة أنها تجذب الناس من كل مكان. مدينة غدامس مدينة عمرها أكثر من 12,000 سنة، ولكن كانت مجموعة قصور تجمعت وتكونت المدينة. هي المدينة أطلال المدينة 4000 سنة، ولكن المدينة حديثة والخشينة عمرها 1300-1400 سنة. طبعا المدينة هي مر عليها جميع الحضارات اللي هي عرفها القرطاجيين، بعد الفينيقيين، بعدين جوها القرطاجيين 795 قبل الميلاد، بعدين جوها الرومان. بنخشوا لحوش عمرها 1100 سنة. أي جازولي روح كم توا حتشوفوا حاجة ما صارتش بكل. الحوش اسمه دندن يونس. ايش معنى دندن يونس؟ طبعا هذا مالك الحوش الأصلي الأول، دندن يونس باللهجة الغدامسية. دن معناه حوش، يونس هذه قبيلة. وعروكم لبس الغدامسية بلا جاكة باش يجي مزبوط. ايه بلا شك. يا سلام. أيوة. طبعا هذه طبعا لبسوا فيها في الافراح يا اخوي محمد. تو في لبس عروسه لكن ما فيش. هذه لبس الغدامسي. ايوه يا عريس. ايش رايكم بالله ايش رايكم؟ ماشي معي هذه، لو الواحد بيشتري منها وين يلقاها هذه؟ هذه لا طلبيه خاصه ما تنباعش والله تطلبها طلبيه خاصه يا جماعه. رهيبه اللبس هذا والله، شوفوها. شوفها طلبيه خاصه لها طريز باليد. وهذه شنو يلبسوا تحتها؟ البدله العربيه. بدله عربيه تحتها، احنا نقول لها قشابيه. هذه قشابيه تقولها؟ ايه قشابيه السودان. هذه تراث السودان يجيبوها من السودان. احنا حوايج الغدامسيه عندنا دفاسن السودان، قشابيه السودان، فيجيبوا فيها من السودان. شنو سبب الترابط هذا بين السودان وغدامس؟ لان غدامس والسودان علاقه وطيده، طريق القوافل كانت تمر كلها على من غدامس للسودان، فكان بيناتهم توافق، وفي بيناتهم بين غدامس والسودان توافق رهيب في التجاره وحتى في العرق وحتى في الزواج. وايضا تنبكتو في مالي نفس القصه، مالي وغدامس في توأمة بيناتنا هلبة. الحوش يتكون من 4 مناسيب. المنسوب الأرضي طبعا دائما يستعمل شنو؟ في أبرة حجرة نحط فيها لاحة، وأيضا الزير نتاع المية والزيت. بعدها شكل يجي المنسوب الثاني اللي موجود فيه حمام. بعدها يجي منسوب الوسطي اللي هو استقبال. شو يتكون؟ اسمها في صالة استقبال اسمها التمانحت هي. بعدها في الكبة. طبعا الكبة هذه عندها 3 استعمالات. الاستعمال الأول ليلة الزفة، بعدها الأب الزوج والزوجة يتحولوا للغرفة هذه. الاستعمال الثاني في حالة الولادة، المرأة لما توضع في الكبة. الاستعمال الثالث لما المرأة بعد عمر طويل يتوفى راجلها، لما وقت العدة المرأة تقع مزهنين في الكبة هي، يجون ساوين يعزوها. يعني شفتوا سيستم كامل. بالنسبة للكبة هذه دورة الحياة، تبدأ فيها من بدايتها لنهايتها في الكبة. مربوطة المدينة كلها مربوطة. خلية نحلي ماسكة زي خلية النحل. هنا تشوف المدينة القديمة من فوق وانت واقف على طريق النساء. الطريق هذه تشيلك من حوش لحوش، من بيت لبيت،
زمان كان ممنوع الرجال يمشوا فوق الأسطح، النساء بس يتنقلوا بين البيوت يزوروا بعضهن أو لما بيرقوا للإسطاح. توا مدينة قديمة يجوا السياح يرقوا فوق يشوفوا المكان. الله يبارك. الممرات العجيبة هذه تطلعك على مكان ينقال له عين الفرس. عين الفرس اللي ورانا توا هذه هي سبب إنشاء غدامس. طبعا توا اللي تشوفوا فيها هي اصطناعية، ولكن الطبيعية اللي قبلها زمان بنوا المدينة حواليها، لأنه وين ما في مية وين ما في حياة. طريق البساتين طبعا طريق تجيب مية من عين فرس تروى جميع المزارع طبعا. وهذا شيء قصتها طايحة هذه. مدينة نقصت عليها المية، الخل بدا ييبس بدا يطيح، لما ييبس بتجي ريح قوية بتنزلها تطيح على طول. باهي توا من مدينة غدامس خلي نمشوا باتجاه الشرق لمكان يبعد أكثر من 1600 كيلومتر. أو كيف الجزء هذا من الفيديو بنوريكم حاجة غريبة شوية. نحن حاليا في منطقة جبل الأخضر واللي هي فيها مدن واجدات زي البيضة، درنا، المرج والقبة وغيرها. ولكن هنا في حاجة سحرية شوية. في مدينة المرج مثلا في بوابة، البوابة هذه تشيلك برا شمال أفريقيا، تشيلك إلى أوروبا، إلى سويسرا تحديدا. فنحن حاليا خشينا البوابة هذه. جبل وعندنا، الخضار وعندنا، والبقر وعندنا، عين سويسرا بس فهموني أنا. ومش بعيد عن مدينة المرج حتلقى قرية قريب منها اسمها بطة. أنا حتشوف أول بطة خضراء في حياتك. المنطقة الساحرة هذه. وبالجودة بعرب بطة هنا حتلقى الكرم والجود، ناس ترحب بيك وتفتح لك بيوتها من شيء من الليبيين. يوم مترودة في بطة. هذا ياكل فيه في صوابعك زي المسك التراث. التراث ها؟ محافظ على العادات والتقاليد. يدرى اللي حافظ على التراث نصوره. يا الله. طبعا المترودة أكلة، هي مش أكلة، هذه من معالم الشرق الليبي. تمام، هي عبارة عن خبزة الفطير، تكون مديورة يا إما في الكوشة اللي هو الفرن أو مديورة في التنور. الخبزة هذه تكسرها تخلطها بحليب، تحط عليها تمر وسمن وطني وكول يا باشا. طبعا عشان تقدر تهضمها الكوليسترول بتاعها عالي، ضروري من اللبن مش تقدر عليها. مترودة أول مرة، كيف الوضع عندك؟ عمر انا اكلها وخارقه هلب الحق زي ما كنت متخيلها بالضبط. لذيذة والله. أول مرة لك، جميلة والله. أوكي، خلينا نمشوا لآخر مكان في جولتنا اليوم. خلينا نسكروا بوابة الطبيعة ونفتحوا بوابة ثانية تشيلنا لعالم ثاني، ترد بينا قرون للخلف. ما فيكم اسمع بي This is Sparta. This is Sparta. خلوني أوريكم مدينة صبراتا مش سبارتا. هذيك This is Sparta حاجة أسطورية في اليونان، ولكن هنا The real deal في ليبيا. أهلا بيك في صبراتا. نحن توا قاعدين على الساحل الليبي في مدينة بناها الفينيقيين ومر عليها البيزنطيين والرومان والفتح الإسلامي وحضارات وجدات. اللي يميز صبراتا من المدن الأثرية حول العالم إنها مدينة شبه كاملة بحماماتها الرومانية وبمسارحها، لكن في نفس الوقت الإطلالة على البحر إطلالة ساحرة تخليها تتفوق على نظيراتها من حول العالم. ابن خلدون كتب على مدينة صبراتا الأثرية في المجلد السادس من كتابه، وغيرها من المؤرخين والرحالة العرب والأجانب بحثوا عنها وجوها مخصوص عشان يكتبوا عنها ويشوفوها بعينهم. تخيل كم شخص على مدى العصور وقف على المسرح هذا وأدى فوقه، كم ناس استندوا على الأعمدة هذه، كم شخص مر من تحت الأقواس. في العشرينات الطليان كلفوا بعثة من كبار علماء الآثار عشان يبحثوا عن الآثار الرومانية هنا في مدينة صبراتا، وفعلا لقوها وعيونهم تفاجأت باللي شافوه، كنز على البحر. طبعا زمان صبراتا كانت المدينة الأثرية هذه بس، لكن اليوم اسم صبراتا فعليا يشمل حتى المدينة الحديثة المحيطة بها. ليبيا معبية أماكن واجدة متنوعة ومختلفة يستحق الزيارة. الفيديو هذا كان 3 أمثلة عن الأماكن هذه،
واللي أنا ننصح بشدة بزيارتهن. في المستقبل بإذن الله حتشوفوا فيديوهات تانيات من ليبيا. أما الفيديو جاي حيكون حاجة ثانية من بلاد مختلفة. لعندما ينزل فيديو جاي شاركوا الفيديو هذا مع أصدقائكم واكتبوا لنا في التعليقات شن أكثر مكان من الثلاثة هذينا عندك نية أنك تزورها.